ديغيول حماره ميكروب خماش خاين كي هو كي صاحبو هذاك تاع بروكسل هذاك عاشور هذاك خامو. يا اول واحد شوف انا كي لحقت لهنا اول ما عيطوا لي هما عيط لي هذا حنطال هذا قال لي روح لي لبروكسل ومع مع قال لي واش عميروش وجي جاي يدا حمده بركان. والله غير قال لي كيما هكا، قال لي ارواح او جاي حميروش وجاي يدا حمده بركان باش نعطيكم مليح. وقال ذاك الوقت دار live ويستنى باش نهضروا على الماك يحس فيا انا يستعملوني باش نطاكي الماك. عطايا عطايا انا الخاين عمري انا ندير له نخافو. اك خاين اك خاين هذو خانو مصارنو رون خان انا نتبعك انا نخون كيفك اطحن مريخ سير عاشور مناصي عاشور مني وفي رايور ولدي منيك عليه من يوم منيك عليه. هذاك الوقت قال لي روح تخدم عليه، قلت واش نخدم؟ قال لي في رايور منيك عليه ولدي والزر. كل دقيقة يبات في شومبرا، كل دقيقة يبات في سكنه. هذا اللي يهضر عليه ماشي تعطي. لا لا خدم الرجال سيدهم اخويا ما كان حتى مشكل، نخدمو نهزو الاخرى نهزو ما عندنا حتى مشكل. المهم واحد يجيب القط. الزلف الاول 2:30 الصباح شعليت la vidéo هذات يونك المرخص ترى تولي من la vidéo نص وكي ترى سوليد c'est vrai سوليد مساوال سوليد يوفتن تيكت سول غاس 4 تيكال يتحلي كلعنيك أدى ساعة خدمة غادر في غزران ناس وعد تخدمض y a pas problème وعد تخدمض إنك OK دسا إنك عطي لي numéro تاع عميروش. عميروش اللي بدي تحسس. رحت عند أحمد بركان حلي الباب دخلني لدارو. أحمد بركان يستقبل واحد كيما انت ولا عميروش يستقبل واحد كيما انت. تا خنت مصارنك سبيت شاوية سب عميروش دارهم كاع. انت كفر، انت منافق، انت كذاب، انت صح راح تبيع مصارنك. ما سقسيتنيش لي من تبيع روحك، ما قلتليش نجي نديرو استوديو عندك في الدار ونديرو نديرو ونبداو نبروفوكيو الناس باش يعطونا دراهم. قلت لك غير هاد الخدمة ما نخدمهاش. واحد المنافق تقرا عبي راهي تخدم فيك، هم يخدموا فيك هذوك الطحاحنه تاع الماك. ما نقولوش قبايله، قبايل ما يقيموش واحد ينحي سروالو في الكاميرا. واحد ما تخلينيش نجبد لك مع من عيطت لي، ما تخلينيش نجبد لك مع من عيطت لي وشكون عيط لي معاك وشكون جوزت لي. هذيك خليها كابار منافق. تحبي تولي طيح كيما حمد بركان. قلت نطيح كيما حمد بركان باش تكون عندي شعبية وبعد تعرض روحك للبيع من جهة من هنا. صح ولا لا؟ ولا كذاب؟ عميروش كيما كنت عيط لي قلت لك عميروش ما كانش هنا بصح يجي. عميروش كان معايا كان رايح ان شاء الله. numéro تاع حمد بركان عندي حبيش نعطيه لك. ال numéro تاع عميروش ما حبيش نعطيه لك. وعميروش كان يسمع قال لي انا ما نخدمش على الاخر ده هادو. فهمت كما تقول انت يا عزيزي؟ فهمت ولا نزيد نفهمك اكثر؟ تا انسان منافق عرضت روحك للبيع. ما كاش اللي يشريك à part الكلايب هذوك تاع الماك هذوك اللي يظلوا يبروفوكيو الناس. شفت هذاك القبيلي اللي كان موراك؟ ماشي قبيلي هذاك، هذاك طحان. هذاك طحان اللي كان موراك اللي كان يسب، هذاك طحان كي كثر منك. تا أما تخليت على اصلك كشاوي. الشاويه نعلوك ما قبلوكش من بعض، ما تمثلهمش، محال تمثلهم. تا انسان منافق، تا انسان ديوث. انت تحب تهاجم كاع الناس باش تكون عندك شعبية. بصح الحمد لله live تاعك ما ديباسيش. مين كي لحقت تصورت مع فرحات مهني قولك شابو باش قولهم بلي فرحات مهني ها واش تسوى. دوك نوريكم التصويره هذه تشوفوها. دوك نولي انا ثاني ما نحشمش. بونص درت كلش في حياتي الا هذه ما درتهاش. voilà انت على جال دراهم وعلى جال درت هذه. voilà انا هذه ما نديرهاش. بونص.